بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: هذا وإن للطاغين لشر مآب، جهنم يصلونها فبئس المهاد، هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج، هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار، قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار، قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار، وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى في هذه السورة، سورة صاد، نعيم أهل الجنة، وذلك بعد أن ذكر طائفة من الأنبياء الذين اختاره، الأنبياء والمرسلين الذين اختارهم الله تبارك وتعالى، وذكر الله تبارك وتعالى من حسن صفاتهم ما ذكر في هذه السورة. قال هذا أي فضل الله وإنعامه على عباده المؤمنين من الرسل والأنبياء، هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. الرسل والأنبياء ومن اتبعوهم من أولياء الله تبارك وتعالى وعباده الصالحين لهم حسن مآب، حسن مرجع عند الله تبارك وتعالى. ثم فصل الله هذا الإياب الحسن عنده جل وعلا، قال جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها لا شغل لهم إلا الاتكاء فيها، فهم ينتقلون من جلسة شرب مع الأصحاب إلى اتكاء مع الزوجات، لا شغل لهم، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب، وعندهم قاصرات الطرف أتراب، هذا ما توعدون ليوم الحساب. هذا وعد الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين الذي يوفيهم إياه يوم الحساب يوم القيامة. إن هذا لرزقنا، هذه مقالة أهل الجنة، إن هذا الذي هم فيه لرزقنا ما له من نفاد. ثم بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى هذا، ذكر مآل الكفار، فقال هذا أي إشارة إليه متاع أهل الجنة، وإن للطاغين لشر مآب. أما الطاغين جمع طاغي، والطاغي هو الطغيان، هو مجاوزة الحد، الذي جاوز حده وخرج عن أمر ربه سبحانه وتعالى لشر مآب، شر مرجع، لا مرجع أشر هذا. ما هذا؟ قال جل وعلا جهنم يصلونها فبئس المهاد. جهنم هذا السجن العظيم والحفرة العميقة والبئر العميقة التي يوضع الحجر من شفيرها فيمكث 70 خريفا لا يصل قعرها، والتي قد أحيطت بسياج كله سياج من نار، والتي هي فراشها نار وغطاؤها نار. جهنم المقفلة التي تقفل أبوابها على أهلها فلا تفتح عليهم أبدا. جهنم يصلونها يذوقون حرها من كل مكان، يذوقون حرها من كل مكان، يذوقون لهيب النار فيها من تحت أرجلهم ومن فوقهم ومن جوانبهم ومن كل مكان، فبئس المهاد. بئس شيئا ممهد لهم، والمهاد هو الفراش الذي يمهد ويصلح يستقر الإنسان عليه وينام عليه، ولكنه كيف يكون مهد وهو نار عياذا بالله. فبئس المهاد، بئس شيئا ممهدا لهم لبقائهم. هذا أي هذا السجن المغلق جهنم
والتي يصلونها هذا فليذوقوه، يعني حميم النار هذا فليذوقوه، ثم حميم وغساق. هذه الأشربة حميم، الحميم الماء الذي حمى يعني احتر، غلي عليه، أوقد عليه حتى وصل حده من الحرارة، فهذا شرابهم. وغساق شراب أخبث الأشربة، وذلك أنه عصارة أهل النار عياذا بالله. سمي غساق لأنه لسواده من الغسق ولنتنه. هذا فليذوقوه حميم وغساق. وآخر من شكله أزواج، آخر من الأشربة من شكله، من شكل هذا، من شكل الحميم والغساق أزواج ألوان وأشكال. وقد وصف الله تبارك وتعالى هذا الحميم فأخبر سبحانه وتعالى بأنه وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. وأخبر بأنه حميم آن، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن. ومعنى أنه آن يعني وصل آنه أي حينه، يعني بلغ حده في الحرارة عياذا بالله. هذا فليذوقوه حميم وغساق. وآخر من شكله أزواج. فهذه ألوان العذاب. لون آخر من ألوان العذاب وهو سباب والشتيمة بعضهم بعضا. هذا فوج مقتحم معكم، يعني إذا جاء فوج يدخل أهل النار فوجا بعد فوج، فيقال لمن في داخلها هذا فوج مقتحم معكم. ومعنى مقتحم ما يقال داخم، وإنما الاقتحام وذلك أنهم يدفعون إليها دفعا ويدزون فيها دزا ولا يدخلونها يعني دخولا سهلا بأرجلهم. هذا فوج مقتحم معكم النار، ولا بد من الدفع لهم. فيقولون ويردون، يرد من في النار لهذا الفوج الداخل الجديد لا مرحبا بهم، إنهم صالوا النار، يعني لا ترحيب بهم. كيف يرحب من في النار بمن يأتي إليه؟ فيقولون لا مرحبا بهم، يعني لا أهلا ولا سهلا بهم، إنهم صالوا النار، يعني إنهم داخلون إلى هذا المكان فصالوا النار يعني معذبون فيها. فيرد المقتحمون قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم لا أهلا ولا سهلا بكم. فيردون عليهم بشتيمة كما يستقبلون هؤلاء بالشتم، فيقابلهم ذلك شتما بشتم. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار، أنتم قدمتموه لنا إذ ضللتم قبلنا ونحن اتبعناكم في هذا، أو كنتم سببا في إضلالنا. فيسب بعضهم بعض بأن الآخرون منهم كانوا على سنة الأولين. فيرد عليهم يعني هؤلاء قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. قالوا يدعون ربهم سبحانه وتعالى من قدم لنا هذا، يعني من كان هو السبب في إضلالنا وفي سيرنا في هذا الضلال، فزده عذابا ضعفا في النار. ليس دعاء بالإخراج أو بالتخفيف، وإنما يدعو بعضهم على بعض بأن يضاعف العذاب له أضعافا بسبب أنه كان السبب في الإضلال. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. ثم ينتقلون نقلة أخرى في الحديث، فيقول بعضهم لبعض قالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار. يفتشون وينظرون في بعضهم بعض، من قالوا ما لنا يعني ماذا دهانا وما هو يعني أمرنا لا نرى رجالا أي معنا في النار كنا نعدهم من الأشرار في الدنيا. كان ظننا بهم واعتقادنا فيهم أنهم من الأشرار وأنهم سيصلون النار وأنهم ليسوا جديرين برحمة الله تبارك وتعالى ورضوانه وأنهم في الجنة. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار اتخذناهم سخرية في الدنيا، أكنا نستهزئ بهم فقط استهزاء، أم زاغت عنهم الأبصار، أم أنهم مختفون في جانب من جوانب النار لا نراهم فيه. وهذا القول منهم
يعني دليل على أن اعتقادهم في الدنيا في هؤلاء المؤمنين، في المؤمنين الذين أنجاهم الله تبارك وتعالى دخلهم النار، كان اعتقاد سوء، فقد كانوا يستهزئون بهم لإيمانهم ولتقواهم ولدخولهم في هذا الطريق، ويظنون أن الله تبارك وتعالى لا يمكن أن يرحم هؤلاء ولا يمكن أن تدركهم رحمة الله تبارك وتعالى، كما في قول الله تبارك وتعالى: قالوا ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. فهذه الآيات تبين أنهم كانوا يستهزئون بهم استهزاء، وأنهم اتخذوهم سخريا، وأنهم ظنوا يعني في الدنيا أن هؤلاء لا يمكن أن تنالهم يعني رحمة الله تبارك وتعالى، والحال غير هذا. وكذلك يقول أهل الأعراف لهؤلاء لأهل النار: ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة؟ فيقول أهل الأعراف وهم الذين في هذه المنزلة بين الجنة والنار يقولون لأهل النار: أهؤلاء، يشيرون إلى أهل الجنة، الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، كنتم في الدنيا تقسمون بأن الله لا يمكن أن يرحم أمثال هؤلاء، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. فقد كان هؤلاء المجرمين في الدنيا يظنون أن أهل الإيمان لا يمكن أن تنالهم رحمة الله تبارك وتعالى. هكذا قال كفار قريش: هؤلاء الذين من الله عليهم من بيننا. فكانوا يرون أن هذه استحالة أن يكون الله تبارك وتعالى قد من على هؤلاء الضعفاء والفقراء والمساكين بالهدى دونهم، والحال أنهم يرون أن الله قد أعطاهم، هم أهل الثراء وأهل الجاه وأهل المنزلة وأهل المكانة، وأن هؤلاء الفقراء لا يمكن أن يكون الله تبارك وتعالى قد يعني رحمهم وقد أعطاهم هذا الهدى. فقد كانوا يقولون يعني لو كان هذا هدى حقا لكنا أولى الناس به ولكنا حق الناس به. وهكذا فعل الذين من قبلهم من وقت نوح عليه السلام، فإنهم قد قال كفار نوح لنوح: وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. فقد كانوا يظنون يقولون هؤلاء الذين اتبعوك إنما هم الأراذل من الناس، يعني سخفاؤهم وسوقتهم وأهل الحطة منهم، فكيف يكونون هؤلاء هم الذين قد نالتهم رحمة الله تبارك وتعالى؟ ففي الآخرة يظلون على هذا الظن السيء الذي كانوا فيه، وأن الأشرار في زعمهم وهم أهل الجنة أنهم كيف يكونون قد فازوا بجنة الله تبارك وتعالى ورضوانه. وقالوا أي أهل النار من هؤلاء الذين ظنوا في أنفسهم أن الله تبارك وتعالى أعطاهم ما أعطاهم في الدنيا لكرامتهم عنده: ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار، كنا نعدهم في الدنيا أنهم من الأشرار وغير جديرين يعني برحمة الله ورضوانه، أتخذناهم سخرية في الدنيا أم زاغت عنهم الأبصار؟ والحال أنه زاغت عنهم أبصارهم، وأن الله تبارك وتعالى قد أكرمهم وأنزلهم جنته سبحانه وتعالى. وأما هم أهل الغطرسة وأهل الكبر وأهل العلو وأهل الاحتقار للمؤمنين قد كان مآلهم هذا المآل السيء عياذا بالله. ثم عقب الله تبارك وتعالى على ذلك فقال: إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. إن ذلك هذا الذي يخبر الله تبارك وتعالى به وأنه سيكون حتما وصدقا لا شك فيه، تخاصم أهل النار على هذا النحو الذي يخبر الله تبارك وتعالى فيه حق لا بد أن يكون. سبوا الذين في النار الذين سبقوا في النار لمن يأتي ويقول لا مرحبا بهم، وأنتم يقولون بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار، ودعاء بعضهم على بعض.
كل هذا يخبر الله تبارك وتعالى خصومة أهل النار أنها حق، إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. ثم قال تبارك وتعالى بعد ذلك موجها الخطاب لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم فقال: قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. قل لهم إنما أنا منذر بالحصر، يعني أن مهمتي تنحصر في أني أنذركم أخوفكم عقوبة الله تبارك وتعالى. أنذر، أوضحت النذارة بغاية الإيضاح. قل إنما أنا منذر، والنبي صلى الله عليه وسلم حمل هذه النذارة وبلغها على أتم الوجوه صلوات الله والسلام عليه. منذر أو مخوف لكم عقوبة الله تبارك وتعالى. وقد وقف النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا المرة تلو المرة وهو يقول: أنقذوا أنفسكم من النار، لا أغني عنكم من الله شيئا. يحذر الجميع بالأسماء، يعم ويخص صلوات الله والسلام عليه. ونزل عليه هذا القرآن الذي من مهمته النذار. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. قل إنما أنا منذر بهذا القرآن العظيم الذي يخوف الله تبارك وتعالى فيه العباد من عقوبته سبحانه وتعالى الشديدة، وهذه صورة العقاب. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. هذه كذلك الحقيقة الكبرى والقضية العظمى التي لا أعلى منها ولا أكبر منها ولا أحق منها. ما من إله في الوجود إلا الله الواحد القهار. كل الوجود هذا ليس فيه إلا إله واحد، أي معبود واحد يستحق العبادة. أما أنه فيه آلهة باطلة لا حصر لها ولا عد لها، نعم، هذه لكنها كلها آلهة باطلة سماها أصحابها آلهة وهي ليست آلهة. فعندما يقول عباد الشمس عن الشمس إنها الإلهة، هم كاذبون في هذا. ليست إله، إنها مخلوق، وإنها مسخرة مذللة خلقها الله سبحانه وتعالى وذللها هنا، وليست إله تعبد ولا تستحق العبادة. والذي يستحق العبادة خالقها ومنشئها ومسيرها سبحانه وتعالى. عبد عباد النجوم عبدوا النجوم وليسوا آلهة. عبد عباد الأشجار والأحجار والصور، هذه المعبودات، وسموها آلهة وليست بآلهة. عبد النصارى عيسى بن مريم وسموه الإله وسموه الرب وسموه ابن الرب، وهم كاذبون في كل هذا. إن يقولون إلا كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فالله تبارك وتعالى لم يتخذ ولدا سبحانه وتعالى، وهذا عيسى عبده وليس ابنه. تعالى الله تبارك وتعالى أن يكون له ولد. عبد اليهود ما عبدوا غير الله تبارك وتعالى من عزير أو غيره، والله تبارك وتعالى لا ولد له جل وعلا. وعبد ما عبد عبدت الأشجار والأحجار والقبور وكل من عبد إلها وسماه ما سماه. كل معبود إله، كل من عبد شيئا فقد اتخذه إله، سواء سماه إله كما كان أهل اللغة يسمونه. فأهل اللغة العربية سموا أصنامهم وأوثانهم ومعبوداتهم آلهة، وقالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وكذلك قال قوم إبراهيم وغيرهم ممن كانوا يعرفون اللغة، قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. بآلهتنا، بمعبوداتنا التي نعبدها، فهي آلهتهم. أما إذا وجد في أهل الإسلام اليوم من يعبد غير الله ولا يسميه إله، فهو إله. كل معبود إله، سواء سماه إله أو ليس بإله، هذا إله، لكنه إله مزور، إله ليس بإله حقيقي، وإنما هو حيث هو حجر، شجر، إنسان، حيوان. فكل ما عبد من دون الله تبارك وتعالى إنما هو إله باطل. فالله يخبر سبحانه وتعالى بأنه ما من إله في الوجود كله إلا الله. فإذا كل ما سمي بإله غيره فباطل.
قال جل وعلا: قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله. الله وحده سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض وما بينهما، رب العرش العظيم، هو الإله وحده سبحانه وتعالى، هو الإله المعبود الذي يستحق العبادة وحده لا غيره سبحانه وتعالى، الواحد في الكون كله، في الوجود كله، فهو الواحد الذي لا ند له ولا شبيه له ولا شريك له ولا نظير له ولا ابن له، ليس له مثيل. كل ما غير الله تبارك وتعالى فهم أزواج، إشكال. من كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. فمن كل شيء خلق الله تبارك وتعالى أزواج. الملائكة أزواج متعددة أشكال، وكلهم ملائكة، فكل ملك له ند ونظير من مثله، أعداد هائلة لا يحصيها في العد إلا الله تبارك وتعالى، والجن كذلك والإنس كذلك والنجوم والشموس والأقمار، فكل شيء إنما هو أزواج إلا الله تبارك وتعالى، إنه الفرد الذي لا شبيه له ولا نظير له ولا ند له، وهو الذي له صفاته الخاصة التي لا يشاركه فيها أحد في أعماله، فهو خالق كل شيء لا خالق معه. الله خالق كل شيء، وهو المتوكل بكل شيء سبحانه وتعالى، وهو على كل شيء وكيل. كل مخلوق الله متوكل به، فيملكه ويملك عمله ويملك تصرفه، لا يتصرف إلا بإذن مولاه، لا ينفع نفسه ولا يضر نفسه إلا بإذن الله سبحانه، إلا بإذن هذا الإله الخالق المتصرف في كل خلقه سبحانه وتعالى. فهو الوكيل بكل خلقه، هو المتوكل بجبريل، متوكل بملائكته، بعرشه، بحملة عرشه، بكل مخلوقاته هو المتوكل بهم، لا تصريف ولا تصرف لكل هذه المخلوقات إلا بإذن الله تبارك وتعالى. فإذا هو الذي يستحق وحده العبادة. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار، القهار الذي قهر كل شيء، وقهره بمعنى أنه ملكه وأذله وملك فعله وملك تصرفه، فلا يتصرف إلا بإذن مولاه، إما تصرف الكون القدري وإما التصرف الشرع الديني. ما في تصرف كوني قدري إلا لا يتصرف مخلوق قط إلا بمشيئة الله تبارك وتعالى، وما تشاءون إلا أن يشاء الله. فكل مخلوق لا يتصرف إلا بمشيئة الإله المولى سبحانه وتعالى. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. وتحمل هذه الآية كما تحمل من الخبر تحمل من التحذير. إي إنسان أن يتخذ له إلها غير الله تبارك وتعالى، فالله هو الواحد سبحانه وتعالى، هو الإله وحده سبحانه وتعالى. فهذا إنذار. قل إنما أنا منذر لكم مخوف بعقوبة الله، واعلموا أنه لا إله غيره سبحانه وتعالى. وبالتالي يا ويل من اتخذ له إلها غيره سبحانه وتعالى. وما من إله إلا الله الواحد القهار. ثم وصف الله نفسه فقال: رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. رب السماوات والأرض، ربها خالقها ومالكها والمتصرف فيها، فهذه معاني الرب، كل هذه معاني الرب. فهذه السماوات والأرض هو التي خلقها، فهو فاطرها، هو الذي أنشأها من العدم، وهو مبدعها، أنه جعلها على هذا النحو على غير مثال سابق. ما هناك مثال يعني قد كان موجودا فنقل الله تبارك وتعالى هذا المثال، وإنما هو الذي أنشأها على هذا النحو البديع، إبداعه سبحانه وتعالى وصناعته. فهو الذي أخرجها من العدم، وهو الذي أبدعها، فطرها، وهو الذي أبدعها سبحانه وتعالى. وبالتالي هو ربها مالكها ومالك تصرف السماوات والأرض كلها. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. رب السماوات والأرض، الأرض كذلك الله ربها، هو خالقها، هو واضعها في مكانها، هو منشئها، هو الذي قدر فيها كل صغيرة وكبيرة فيها. قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. فالله هو رب السماوات والأرض وما بينهما، ما بين السماوات والأرض من كل هذه الموجودات التي نعلمها ولا نعلمها. نعلم منها السحاب، نعلم منها أنواع من يعني طبقات هذا الجو، نعلم منها هذه النجوم وهذه الشموس وهذه الأخبار. هذه أشياء نراها ونحسها ونتعلم منها، لكن قد يكون هناك موجودات أكبر من هذا لا نعلمه. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى، فهو العزيز الغالب كل ما سواه. كل خلقه الله تبارك وتعالى يعني إنما قهرها بعزته وغلبته سبحانه وتعالى، فلا يغلبه أحد ولا يتأبى عليه شيء، فلا شيء يتأبى على الله تبارك وتعالى ولا يعجزه شيء سبحانه وتعالى، فهو العزيز الغالب. ثم الغفار كثير المغفرة سبحانه وتعالى، المسامح الكريم الذي يأتيه العبد بعد ذنبه وبعد خطيئته فيمحو عنه هذا الذنب ويستره ولا يحاسبه عليه، وهذا من رحمته سبحانه وتعالى. والجمع هنا بين العزة، بين صفة العزة وصفة المغفرة ليبين يعني سنة الله تبارك وتعالى في معاملة أوليائه وأعدائه سبحانه وتعالى. ففي معاملة أوليائه جل وعلا، في معاملة أعدائه هو العزيز ما أحد يغلبه، وإنما يقهرهم ويغلبهم سبحانه وتعالى. وكذلك بعزته في معاملة أوليائه سبحانه وتعالى أنه يعزهم، فإذا لا يغلبون لأنهم ينتمون إلى الرب العزيز سبحانه وتعالى. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون. ثم هو الغفار، ومغفرته قد أخبر سبحانه وتعالى يعني أنها للتائبين والراجعين إليه. فهذه معاملة الله تبارك وتعالى بالنسبة لعباده المؤمنين أنه غفار لهم. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى، فقد أخبر بهذا وقال ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. هذا صفة الرب تبارك وتعالى، وأنه الغفار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. ثم قال جل وعلا قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. وسنأتي إن شاء الله إلى يعني تفصيل هذا إن شاء الله في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.